اجيو نعاود لكم على نهيلة. نهيلة عمرها 25 سنة، متوسطة الجمال، ما طويلة ما قصيرة، رقيقة بزاف، وجهها كله حبوب، وفمها كبير وسنانها عوجين، وعينيها داخلين دايره ندادر، وبشرتها مخلطة بين البيوضة والصفورية، وحتى واحد ما كيحملها بسبب المظهر الخارجي ديالها. واقفة كتسنى نوبتها باش تاخد روشارج حيت الزحام. سالو اللي قدامها وجبدات 10 دراهم، بغات روشارج اتصالات. شوية وقفات بنت موراها وينتقموا الحانوت. نسبقوا الزين هو الاول، عاد نتيا اش حاب الخاطر تيتيز. البنت اللي موراها قالت ليه بغيت 5 دراهم اورانج، عطاها ليها ورجع للنهيلة قال لها نعم انتي اش باغا. قالت ليه بغيت روشارج وعطاها ليها وجات في الطريق، ونقرا عليها واحد قال لها اختي ولا طلع لك مارتك مره في المرايه راك نسيتيها، وبدا كيضحك. هي غدا ما شافتش فيه وكملت طريقها، ولكن مسكينه راه عيات من كلام الناس اللي كيجرح. وصلت للدار. نسيت ما قلتش لكم، نهيلة عايشه هي وامها وجدها صافي، اما باها مات في الحرب الله يرحمه مسكين، وخلصتو باش عايشين. دخلت وقالت ليها امها فين كنتي؟ قالت لها نهيلة فين بغيتيني نكون بالسلامه؟ كنت في الحانوت مشيت نشارجي. قالت لها امها وديك الخدمه اللي دفعتي ليها جاوبوك ولا والو؟ جاوبتها نهيلة وقالت لها مازال ما جاوبوني. وإذ تقول لها امها شكت تنفخي؟ يا والله يعميها لك، كون كنتي شويه فيك الضو كنت زوجتي وهنيتينا من صداعك، ولكن شكون يقبل ياخدك على البروسي؟ بقيتي واحده عندي. اودي دخلي وجدي الغدا، انا غدا للسوق. دخلات وجدات الغدا، شويه صونا تليفونها، جاوبات لقاتها واحد البنت قالت لها الو هادي نهيلة الدحماني؟ جاوبتها نهيلة وي اختي هذه هي، شكون معايا؟ قالت لها احنا الشركه اللي دفعتي لهم السيفي ديالك، راه غدا دوزي عندنا للشركه. قالت لها نهيلة بصح واش تقبلت في الخدمه اختي؟ قالت لها سمحي لي ما نقدرش نقول لك والو حيت ضروري من مقابله مع الرئيس ديالنا، وغتهضري على السيفي ديالك، ديك الساعه نشوفوا واش غتقبلي ولا لا. نهيلة قالت لها واخا اختي شكرا، قطعات ومشات كتجري عند جداها من الفرحه. قالت لها جده واقيلا تقبلت في الخدمه. نهيلة عندها اجازه في ليكونومي وديبلوم في الكونطابيليتي. جدها قالت لها غادي تخدمي ان شاء الله حيت تستاهلي. في الصباح نهيلة فاقت، لبسات بودي بيض وسروال ديال الجين باهت وصباط قديم وكبير عليها شويه، وجمعات شعرها شفنجه ودارت نضادرها وفطرات وخرجت للشركه. وصلات بعد ما طابوا رجليها بالمشي وقاعد تغبروا ومسحاتهم بيديها. وغدا باش تدخل الشركه حتى كتخبط مع الجاج اللي ما كيبانش، طاحوا نضادر هزاتهم بالزربه ودارتهم، عاد تفتح ودخلت شداتها الخلعه حيت داكشي في قمه الثراء، كلشي زوين كيشعل، والموظفين لابسين لباس رسمي، والبنات تيتيز ها الزهره ها البيضه كيشعلوا. قربات ووقفات قدام السكرتيره. قالت لها نهيلة سلام اختي، انا نهيلة الدحماني، عيطوا عليا على قبل الخدمه. سكرتير شافت فيها وقالت لها كيفاش انتي هي نهيلة؟ طلعت وهبطت فيها، جاتها الضحكه حتى قراتها. وقالت لها واخا سيري جلسي شويه، ادخلي انتي ودوك جوج بنات باش ديروا مقابله عمل مع مسيو عادل. مشات جلست معاهم وهما مزوقات ومقادات، والروايح كتعطعط والمكياج واللباس شيك. بقات كتشوف فيهم، عودي فين بان انا قدامهم، اجاب حماري الاسبوع الفرس، انا ما كنبانش قدامهم. صافي هي هذيك بقات جالسه وكتدور في عينيها. شويه جات عندهم السكرتير وقالت لهم باللي السي عادل كيتسناهم في البيرو. ناضو كيتعوجوا في المشيه ونهيلة موراهم، حلات ليهم سكرتير الباب ودخلوا. كيلقاو راجل في 30 من عمره، الزين والقلده والطبوقيصه والحروشيه وعصبي شويه وقليل الكلام، كيهضر غير في المفيد. قال لهم عادل تفضلوا. مشاو جلسوا وبدا في الاسئله ديالو. في الاخر شد الدوسي ديال وحده زوينه وقرطاسه كتهضر بالتحلوين، ونهيلة اللي جاوبت على كاع الاسئله شاف فيها وقلب وجهه ما حملهاش، ورد ليها الدوسي ديالها. حست بقلبها تمزق وحبست البكيه بزز، هزت الدوسي وخرجات وخلات معاه البنت الاخرى
اما الاخرى زوينه ولكن غير بالزواق، حيت كاين اللي زين طبيعي كيدور بالحال كتبان الطوب، وكاين اللي زين على قد الحال ولكن كتلعب على نقط الجمال ديالها وكتزيد تبرزو بالزواق والميكاب واللباس. ونهيلة ما كاينه لا من هادو ولا هادو، لا زين لا لباس، ما كاين اللي تسوقها. وهي خارجه وصلت الباب ديال الشركه، طاح عليها الضيم وشافت راسها فشلات في حياتها، حيت المجتمع ديالنا خدام غير بالمظاهر، وهي المظهر ديالها على قد الحال. ما حسيت براسها حتى انفجرت بالبكا، ما بقاتش قادره تحبس البكيه. شويه وقفات اللوطو قدامها، وهبط راجل في 60 من عمره، هز عينو فيها ومسح دموعها وداس من حداه ودار جهتها وقال ليها ممكن نسولك بنتي؟ لا جات على خاطرك؟ قالت لي واخا سيدي مرحبا سول. قال ليها بنتي ليا خارجه من الشركه كتبكي، ياك لاباس بنتي؟ قالت لي غير ما تقبلتش في الخدمه داكشي علاش. قال لها وشنو هو السبب باش ما تقبلتيش؟ قالت لي السبب هو حالتي ما تناسبش الخدمه هنايا، حيت فيها كاع الشروط وجاوبت على كل شيء، ولكن ما عنديش الاناقه والجمال حيت فقيره. جاوبها الراجل وقال لها حنا بغينا عقل شنو فيه، ماشي الزواق الخاوي، تبعيني. تصدمات فيه وتبعاتو، كلشي كيقول ليه السلام وهو كيبتسم في وجوههم. وصلوا البيرو، شافتو السكرتير وقفات بالزربه، ودخل البيرو لقى عادل مركز في البيسي، شافو وقف. قال لي عادل مرحبا بالوالد، وانتي اش كديري هنا؟ ياك ترفضتي؟ شافت فيه نهيلة وصبع يديها كتعصر فيهم ومهبطه عينيها الارض. قال ليه محمود اللي هو الاب ديال عادل علاش غترفض بنت فيها الشروط المطلوبه؟ قال لها مهم من غدا غادي تبداي الخدمه كمديره الحسابات. عادل عض على شنايفو حيت كلمتو طاحت الارض بسببها، وهنايا غتبدا العداوه. وقال ليه ولكن انا عطيت الكلمه للبنت الاخرى، شنو غادي ندير؟ قال ليه محمود شوف كي دير وتصرف باش هاد المره ما تاخذ القرار حتى تشوف شنو في العقل، ماشي الحوايج التافهين. دار شاف نهيلة وقال لها سيري يا بنتي وغدا غتبداي الخدمه. ضحكات بدون شعور، بصح شكرا الله يرحم ليك الوالدين. خرجت من البيرو، سبحان الله غير واحد شويه كانت خارجه كتبكي ودابا طايره بالفرحه. خرجت من الشركه كتضحك بحال شي حمقى، اللي داز من حداها يبقى يشوف فيها. نهيلة دخلت لدارهم وهي فرحانه وفرحات معها امها وجداها، ودخلت لبيتها وقفت قدام المرايه وتبسمات وبدات كتهضر. انا قويه حيت غننجح بشنو كندير ماشي بشكلي، عارفه راسي ما زويناش والنظره ديال الناس ليا كتفقدني الثقه في راسي، ولكن انا ما غنبقى نسوق لحتى شي واحد، واول خطوه للنجاح كانت اليوم. انا غنثق في راسي ونبعد على هضره ديال الناس، حيت الكلام ديال الناس ما كيزيدني ما كينقصني، وثقتي في راسي واحلامي هي اللي غادي توصلني. نهيلة مشات تعشات ونعسات، وفي الصباح فاقت غسلات وجهها وفطرات، ودخلت البيت كتقلب شنو تلبس. والو، كلشي قديم وباهت ومقطع. مهم اختارت واحد القميجه في البيض وفيها وريدات بالغوز وسروال واسع طويل، لبساتهم وجمعات شعرها ودارت نضاضر وخرجت. بقات امها وجدها يدعيو من موراها. وصلت الشركه ورجليها تجرحوا من الصباط، دخلت كتعرج مسكينه، اللي شاف فيها كيدور وجهه ويضحك. وقالت اوف بدينا تاني، كوني قويه ما تبديش على اليوم. وصلت عند نفس السكرتير، شافتها وضحكت في وجهها وقالت لها اختي هاد اللبسه كنتي خازناها من ايامات عبد الحليم حافظ، وكتضحك. نهيلة ما ردتش عليها وتصرفات عادي وقالت لها اختي ممكن تقولي لسي عادل بلي جيت؟ ويتجاوبها السكرتير قالت لها واخا انا غنقولها ليه. طلعت وهبطات ودات فيها ضحكه وقدت شعرها اللي رطب وعكرات عاد باش دخلات عنده، وشويه خرجت لعندها وقالت لها تفضلي. نهيلة شدتها الخلعه وقلبها مسكينه كيضرب بالجهد. دخلت لقاتو حالي راسو في الوراق، والبنت اللي اختارها في الاول جالسه فوق كرسي بكل شياكه واناقه. شافت في نهيلة وحبست الضحكه، وهو هز عينو فيها ودار فيها واحد الشوفه ديال الاحتقار بحال عاف من شكلها، وهي ديك النظره بكثرة ما كتشوفها في وجوه الناس حفظاتها. دار لها اشاره بلي تجلس ومشات جلسات. شويه تكلم عادل وقال الانسه مالك هي اللي غادي تكون مديره الحسابات وانتي المساعده ديالها. المهم غتبداو الخدمه من دابا، وهذا المبلغ المالي تسبيق ديالكم. حط جوا وهزاتو مالك في البلاصه. ايوا دابا نوضوا لخدمتكم. ناضوا خرجوا
والاخرى كتعوج في المشيه، ونهيله موراها كدور عينيها في الشركه، حتى وصلوا لواحد البيرو جلست فيه ملاك وحطت رجل على رجل وقالت لها هاد الملفات هزيهم خدميهم وملي تسالي جيبيهم ليا نشوف واش الحساب هو هذاك. جاوبتها نهيله وقالت لها اولا انا وياك بحال بحال هنا بجوج خدامين، يعني هاد الملفات غيتقسموا على جوج، وحتى الفلوس اللي في الجوا غيتقسموا على جوج، واخا حبيبه. قالت لها مالك هاي حتى انتي كتهضري، وكون كنت في بلاصتك نحشم وجهك كيعيف بدوك التقابي والحبوب، سيري ديري غير حل وجهك. قالت لها نهيله انا دويت على حاجه وانتي عاقلك في حاجه اخرى، ما عرفتش واش كتهربي. هبطات هزات جوج ملفات وخلات ليها جوج ومشات البيرو ونزلت عليهم، خدمتها مقاده، كل حاجه كتعطيها وقت وكتخدم بشويه والعقل ماشي بالزربه. دازت ساعتين كملاتهم ودخلت لعندها، لقاتها شاده التليفون. قالت لها نهيله صافي راني كملت. جاوبتها مالك وقالت لها اوكي دابا نديهم للسكرتير دخلهم لمسيو عادل. هزت الملفات ديالها وديال نهيله وغاده، والصوت ديال الطالون كيتسمع على الراس ديال الدرب وزيدها بالتعواج. المهم داتهم السكرتير ودخلاتهم ليه، شويه رجعات وقالت لهم بلي مسيو عادل بغاكم عنده في البيرو. دخلوا عنده وعادل كان واقف جهه الشرجم وعاطيهم بالظهر ويديه في الجيب. ضل عندهم وقال لهم واش هاد الخدمه جوج ديال الملفات مخدومين مزيان وجوج الاخرين غير تخربيق، راه حنا ما كنلعبوش هنايا. جاوباتو مالك وقالت ليه مسيو عادل هذا ماشي الغلط ديالي، الانسه نهيله قلت لها خدمي الملفات وانا نعاود من موراك واش كاين شي اخطاء، ولكن رفضات، وانا متاكده بلي الملفات اللي خدمت انا راه صحاح والملفات اللي خدمت هي هما اللي غالطين. نهيله يلاه بغات دوي ويقطعها، قال لها اسمعي وجه البغريره، يا غتخدمي من نيتك ولا برا لا مجال للاخطاء، وزيدي خدمي الطريقه اللي قالت لك الانسه مالك، وهذه اخر مره نشوف بحال هاد الخدمه ودابا رجعوا لخدمتكم. خرجوا من عنده ومالك كضحك، قالت لها وقاد لك السميه وجه البغريره وكضحك. صافي رجعوا للبيرو ونهيله قالت لمالك عطيني الفلوس، عطيني حقي في الفلوس ديال الجوا. في الاول مالك ما كانتش باغا، ولكن من بعد حلات مالك صاكها وهزات الجوا لقات فيه 4000 درهم ورمات لها 2000 درهم. قالت لها هاكي تركت الجوع. نهيله فرحات هزاتهم، هذه اول خلصه ليها في حياتها. الحمد لله خشاتها في الصاك وتحنت على وراق بدات كتخدم. مسكينه واخا فيها الموت ديال الجوع ما مشاتش تغدى، بقات خدامه على دوك الدواصه حتى سالاتهم. ملي كملات اداتهم لمالك ومالك قالت لها انا غادي نديهم للسكرتير باش غدا تدخلهم لمسيو عادل. صافي هي هذيك خرجت نهيله مشات تقدات كاع التقديه، الخضره الديسير اللحم الدجاج الحوت كلشي، وخدات لمها بيجاما وزيف وبلغه وخدات لجدها حتى هي ورجعت للدار فرحانه مسكينه. وجا صباح جديد نهيله فاقت ولبسات حوايج عاديين وخرجت بلا فطور الخدمه، وصلت للشركه ولقات لي دوسي واحد فوق واحد ومالك كتصبغ في ضفرانها. قالت لها مالك وعلى سلامتنا بلا المديره هي راه جايه. قالت لها نهيله تعطلت بجوج دقائق وزيد شتك جالسه والخدمه مشت هنايا. قالت لها مالك انا خدمتي هي نطلع لهم ملي تسالي نتيا منهم اوكي. جلسات مسكينه نهيله ونزلت على الوراق كتخدم ما هزاتش راسها. وصلت الوقيته ديال الغدا وكلشي خرج باش يتغدى الا نهيله جبدات من صاكها الخبز فيه البيض وكلاتو وكملات الخدمه. وصلت 6 ويلا خدمت 3 ديال الملفات، ولكن راسها راه كيطبخ وقررت انها دي الباقي ديال الملفات معاها للدار عاد باش تكملهم. المهم مالك هزت الملفات اللي خدمت نهيله وضربات فيهم طليله وداتهم للسكرتير وقالت لها بغيت ندوي معاه ضروري. دخلات وقال لها عادل فاش بغيتيني؟ قالت لي مالك مسيو عادل انا خدمت هاد الملفات والانسه نهيله خدات الاخرين للدار حيت قالت لك ما عندهاش الكانه تخدم هنايا. قال لها عادل واخا خرجي لخدمتك. خرجت وعيط على نهيله، دخلت لعنده وطلع وهبط فيها. قال لها انت مطروده من الخدمه، خذي الحساب ديال اليومين والله يعاونك. قالت لي علاش السي شنو درت؟ قال لها حيت كتفلاي وكتخدمي بكانتك اذا بلاصتك ماشي هنايا. قالت لي بالعكس والله الا كنخدم من نيتي والله. قال لها شنو قضيه الملفات اللي غديهم للدار اش كنتي كديري؟ قالت لي كنت خدامه الدواسه الاخرين وهما اللي قدامك دابا. قال لها دابا وجه البغريره كتضحكي عليا، هادو خدماتهم الانسه مالك ماشي نتيا. قالت لي لا والله الا انا اللي خدمتهم. قال لها دابا بغيتيني نكذبها هي ونسيقك نتيا اللي من وجهك باينه كذابه سماهم على وجوههم. نهيله حسات بحال شي موس تغرس لها في قلبها. قالت لي شكرا ولكن هادشي ما عندوش علاقه بوجهي ولا شكلي،
عادل تعصب وقال لها شتك بحال كتجاوبي معايا في الهضره، وهاد ساره هادي خرجي عليا. قالت لي كندافع على راسي وصافي. قال لها خرجي عليا. صافي هي هذيك خرجات ورجعت للدار حاقده على الوضعيه ومقلقه بزاف. دخلات لقات امها حاطه مسمن واتاي، سلمت عليهم وبدات كتاكل ولكن ساهيه كتفكر في الحاله ديالها، ما بقاتش راضيه على حالها. واخا تعيا ما تقوي في راسها بنادم ما كيخليهاش في حالها. واش هي اللي اختارت الشكل ديالها؟ علاش كنتعاقبوا بنظرات قاسيه وكلام قاسي على حاجه ماشي حنا اللي درناها بيدينا؟ حتى من عائلتي كيشوفوا فيا شوفات ناقصين، حتى شي واحد ما فهمني. بغيت غير نتفكر شي نهار كنت فرحانه فيه من قلبي. عندي احلام وطموحات ولكن باحتقار الناس ليا عمري ما غادي نوصل ليها. طاحت دمعه سخونه من عينيها وناضت. دخلات وكملات الخدمه ديالها ولكن والو تفكيرها في الهضره اللي قال ليها. سماهم على وجوههم. ناضت قدام المرايه وكتشوف وسهات في وجهها. فعلا ما زويناش ولكن الداخل ديالها زوين بزاف وهذا هو الاهم. رجعت كملات ديك الخدمه وتعشات وتكاس ولكن ما بغاش يجيها الناس. ما نعسات حتى 4 ديال الصباح، نعسات غير 3 ديال السوايع وناضت للخدمه. وصلت للشركه ومشات للبيرو وعطات للسكرتير دوك الدواسه ودخلتهم ليه شافوا. لقى الخدمه مقاده وقال للسكرتير تجي عنده نهيله. مشات دخلات ولقات عنده سي محمود جالس في البيرو وعادل قدامه في الكرسي وملك جالسه في الكرسي الاخر. نهيله غير شافته تبسمات حيت عزيز عليها بزاف، الوحيد اللي حس بها وما اهتمش بالشكل الخارجي ديالها. قالت السلام ودار ليها محمود اشاره باش تجلس ومشات جلسات. قال لهم محمود مهم انا غندخل نيشان في الموضوع باش ما نظلم حتى شي وحده فيكم، حيت الخدمه غادي تشدها وحده فيكم يا نهيله يا ملك. وباش نشوفوا شكون غادي تستحق الخدمه غنعطيكم دوسي لوحده. ملك غتخدموا في البيرو وانت يا نهيله غتخدمي هنا. ودابا نيت حيت ما عندناش الوقت خاصنا نعرفوا شكون يشد معنا الخدمه باش يقدر يترسم. نهيله قالت مع راسها سير اش بغيت ليك الله يعطيك العز والنصر. قالت لي واخا سي محمود. اما ملاك توترات وبقات غير كتشوف. مد ليهم الدواسه هزوهم وملاك خرجات ونهيله مشات للطبله الاخرى شعلت الباسي وبدات في الخدمه. والسي محمود وعادل خرجوا عندهم اجتماع. دازت ساعتين ودخلوا لقاوها كملات عطات الدوسي لمحمود. الدوسي شافوا محمود وقراه كامل وتبسم ومدوا لعادل شافوا حطوا ما دار حتى ردة فعل. شويه دخلت الملاك مدات ليه الدوسي شافوا قراه لقى فيه اخطاء كثيره باينه كيف كملات ناضت بلا ما دير دراسه اخيره. قال لها محمود من خلال هاد 2 ديال الملفات اللي قدامي الانسه نهيله هي اللي غادي تبقى معنا في الخدمه وانت يا بنتي خدمتك شويه ناقصه ولكن غادي تخلصي على اليامات اللي فاتوا. هزات الدوسي بالنفخه وخلصات في نهيله وخرجات. محمود قال لها ممكن ترجعي للبيرو ديالك وتبداي الخدمه ديالك. نهيله حست بالفرحه وبقات غير كضحك. قالت لي واخا سي محمود وشكرا بزاف. صافي وصلت 6 هزات الدوسه اللي خدمات وعطاتهم للسكرتير وخرجات وهي في الطريق مشات شرات الصودا والحامض حيت قالت لها واحد المراه في الطريق قالت لها راه الصودا والحامض راه مزيانين للحبوب. صافي هي هذيك مشات باش دير ديك الوصفه. رجعت للدار كلات وجمعت شويه مع امها وجداها تعشاو وخلطات الوصفه ودارتها لوجهها. كتحس بالعافيه شاعله فيها وصابره على الالم. مهم تكون النتيجه. دازت 10 ديال الدقائق غسلاتو وجهها ولا كله احمر بحال خويتي عليه الماء طايب. تخلعات ومشات هزات الثلج كدير فيه والو العافيه شاعله فيها. مشات تختات في بلاصتها وناسات. في الصباح فاقت كيف ما ديما ناضت باش تغسل وجهها وهي تصدم لقاتو كله احمر طايب بحال الدم. تخلعات ويلي بغيت نكحلها عورتها اش هاد الحاله يا ربي درت في وجهي. مشات بدلات حوايجها وفطرات وخرجات واللي داز من حداه كيبقى يشوف فيها وملي كتهز عينيها تشوف فيهم كيقلبوا وجههم. بقات غاده وصلت الشركه ويلاه باغا تدخل البيرو كتقول لها السكرتير باللي من هنا ل 10 دقائق كاين اجتماع. صافي كملات اليوم يشبعوا فيا ضحك ونظرات ديال الاحتقار. مشات للبيرو وبدات في الخدمه ديالها. وصل وقت الاجتماع وناضت لقاعه الاجتماعات. دخلات ولقات كاع الموظفين كاينين الا عادل. قالت السلام وجلسات وبدات توشويش والنظرات اللي ما كتحملش تشوفهم في عيون الناس. حضرات راسها وكتلعب بالستيلو. شويه دخل عادل بكل هبه وافتخار وكل شيء وقف ودار الاشاره باش يجلسوا. قال لهم عادل السلام
المهم الموضوع ديال هذا الاجتماع هو ان الشركه ديالنا وصلت لواحد المرتبه مزيانه، ولات عندنا قيمه بزاف، وباش نحافظوا على هذه المرتبه غادي نديروا يد في يد. يعني بغيت الاتقان في الخدمه، وزياده على هذا شويه بدا كيصوني التليفون ديال نهيله وقطعت بالزربه وقالت سمحوا لي، ويقول باش نحترموا بعضياتنا خاص قبل ما ندخلوا لقاع هاد الاجتماعات نطفيو التليفون. المهم كمل، وغادي تفتح المجال للترقيه ديال الموظفين قدام، وهذا بعد الاطلاع على شويه عاوتاني بدا كيصوني التليفون ديال نهيله. قالت لهم سمحوا لي ما قصدتش. جاوب عادل وقال لها هذا راه سميتو التبرهيش الخاوي، دوينا في الاول طفي الزبل ولا عرفتي خرجي. قالت لي نهيله صافي خطا ما يتعاودش سمح لي. عادل ضربها بالستيلو وقال لها خرجي. ناضت خرجت مشات للبيروش على التليفون وكيصوني وجاوبات. قالت لها امي انت ما عمرك صونيتي ليا، مشيت انا الاجتماع باش بديتي كتصوني. حليمه بصوت مبحوح جاوبتها وقالت لها نهيله بنتي اجي للدار، راه جدك ماتت مسكينه. نهيله قالت لها اش كتخربقي، يلا كانت في الصباح بخير، واش ضحكه معايا؟ قالت لها حليمه وراه ماتت نهيله ماتت، وبدات كتبكي. قالت لها نهيله لا امي ما تقوليهاش. انفجرت بالبكا وخرجت كتجري بالعقل، ما وقفات حتى الزنقه ديالهم. بانوا ليها العيالات حدا دارهم وامها جالسه في الارض وكتبكي. هذيك العشيه دوزتها نهيله وامها في البكا، بلا ما نعاود لكم المعاناه ديال نهيله في هذا الموت هذا. المهم عادل خرج من الاجتماع وطلب نهيله عنده في البيرو، وقالوا لي بلي خرجات، وزاد تعصب حيت خرجات بلا خبر حتى شي واحد، ومازال ما وصلش وقت ديال الخروج. هادي تصارى بزاف، وهاد الصرا غنحيدها منها. صافي داروا العشاء، ومن بعد 3 ايام عاد تفكرات الخدمه، فاقت ولبسات حوايجها وملامح ديال وجهها عيانه بزاف. خرجات لقات امها وجدات الفطور، قالت لها اجي يا بنتي تفطري. نهيله قالت لها لا ما فيهاش الجوع، تعطلت على الخدمه. خرجت لخدمتها والطريق كامله كتفكر في راسها وفي ماماها، خاصها تعوض على كلشي وما تخليها مخصوصه من والو. وصلت للشركه، دخلت البيرو كتصدم، لقات بنت اخرى جالسه في البيرو. نهيله قالت لها اختي ممكن نعرف اش كديري هنا؟ البنت جاوبتها قالت لها انا بديت الخدمه اليوم هنايا. نهيله قالت لها كيفاش؟ حطت يديها على فمها ومشات عند السكرتير ديال عادل وطلباتها تدخل عند عادل. دخلت عنده ويشوف فيها عادل ويقول لها على سلامتك، انت اللي جات معاك تدخلي وتخرجي وقت اللي بغيتي، الشركه ديال باك. نهيله قالت لي اسمح لي السي عادل، كانوا عندي ظروف عائليه، داكشي علاش خرجت ديك المره بالزربه وغيبت 3 ايام. قال لها عادل وجاك باش تحشمي ما عندكش، المهم دوزي خدي حسابك والله يعاون. نهيله قالت لي لا عافاك السي عادل، محتاجه ضروري للخدمه وكنوعدك نعوضك الايام اللي تغيبت فيهم. قال لها عادل خدمتك شدتها واحده اخرى، ما عندي ما ندير لك، ولكن عندي لك خدمه اخرى بعيده على الدومين ديالك. نهيله قالت لي شنو هاد الخدمه السي عادل؟ قال لها انا عندي بنت ووليد وبغيتك تقابليهم في ماكلتهم وقرايتهم ونعاسهم. جاوبته نهيله وقالت ليه الصراحه ما عنديش فكره على تربيه الاطفال، ولكن غنحاول وصافي، المهم ما نبقاش بلاش. قال لها عادل المهم غدا اجي لهذا العنوان، وعطاها العنوان. قالت لي واخا ان شاء الله. خرجت من عنده وهي كتعجب، رجعت للدار وعاودت لامها كلشي. حليمه قالت لها انت ربيتي حتى راسك، ما بقى لك غير ولاد الناس. قالت لها نهيله راه هذا هو المشكل، راني ما عارفاش نتعامل مع الدراري الصغار، وزيد انا محتاجه نخدم، شنو ندير؟ قالت لها حليمه ما عندك ما ديري، هذا من كتاب الله، وانا فين مراتو؟ جاوبتها نهيله وقالت لها ما عرفتش، وتصدمت اصلا ملي قال لي عنده 2 ولاد، بنت ووليد، حيت كيبان مازال صغير. قالت لها حليمه ياك ما يكون شي فخ هذا وباغي يدوز ليك. قالت لها نهيله يدوز ليا انا كارينا كابور، وبدات كتضحك على هاد الكماره اللي عندي، غير كوني هانيه من ديك الناحيه. قالت لها حليمه في هذه ما كذبتيش، وبدات كتضحك وقالت لها شوفي مني تخلصي سيري عند الطبيب ديال الوجه يعطيك شي تريتمون باش تبعيها لوديت وجهك، وتمشي عند مول السنان باش يقاد لك لي باك باش يتقادوا ديك السنينات، وغسليهم وشري حتى نتيا مكياج وتقادي وتصوبي، مالك راك مازال صغيره. قالت لها نهيله ان شاء الله يكون خير. صافي جا نهار جديد، فقط نهيله بحال ديما، فطرات وبدلات حوايجها وخرجات، شدات الطاكسي للعنوان اللي عطاها. وقفت الطاكسي قدام واحد الفيلا ونزلات، دقت الباب وحلات ليها مرا كبيره في السن لابسه قفطان وكلها ذهوبات. نعم بنتي كتسولي على شي حد؟ قالت لها نهيله انا نهيله من طرف السي عادل. المربيه؟
وراه وصاني ولدي عادل، زيدي يا بنتي مرحبا. دخلات وبقات ساهيه في الديكور والاثاث والفراش اللي مخلط بين العصري والتقليدي. قالت لها امينه زيدي دخلي مرحبا. دخلوا الصالون كبير وجلسوا. قالت لها امينه مهم الوليدات الفوق شويه ونطلعوا عندهم، وراه قبح شويه داكشي باش حتى انا ما قديت نربيهم، ما كنقدرش عليهم. قالت لها نهيله نحاولوا يكون خير ان شاء الله. رحبوا بها وحطوا اتاي والحلوى. كلات عاد طلعت معاها عند الدراري. كي حلات الباب جاتها المخده على وجهها وهي تقول لهم امينه هود هدايه بركه من القباحه اجيو لهنا. مشاو لحداها ويقول لها هود نعم زده، وهي تجاوبوا امينه هاد البنت سميتها نهيله وهي اللي غادي تكلف بكم. نطقات هدايه وقالت اوف زدتوا لينا عاوتاني صداع الراس. جاوبتها امينه قالت لها هدايه حشمي راه نتوما مازال صغار وخاص لي قبلكم. هدر هود وقال ازيا زده نقول لك فودنيك. نزلت عطات ودنيها وقال لها دابا هادي غتقابلنا وهي راسها ما قابلاتوش، وبدا كيضحك. تقول لي امينه يا الشويطين نقص شويه من القباحه، واللي قالت لك نهيله ديروه فهمتوا. المهم نخليكم معاها. خرجات وهي تقول نهيله هود هدايه ممكن نكونوا اصدقاء. قالت لها هدايه وانتي ممكن تمسي بحالك وزهك خايب فيه حبوب بزاف وكملتيها بالنضاضه. وهدر هود وقال صافي كاع المنبيات دزناهم، اخر وحده هي هادي بقات مسكينه حتى خمازت. نهيله جاوبتهم وقالت لهم قولوا فيا اللي بغيتوا، انا ما نتقلقش منكم حيت انا بوحدي وبغيت نكون صديقه ديالكم. حضرت راسها ومقلقه. هدايه شفت في نهيله وهي مسكينه مقلقه وهي تقول مسكينه اهود هي بوحدها صافي واخا نكونوا اصدقاء ولكن بشرط. نهيله قالت لها بصح شنو هو الشرط؟ هود تكلم وقال ما تحكميش فينا، اللي بغينا نديروه. قالت لهم نهيله صافي واخا متفقين. عنقاتهم وباستهم وقالت لهم مهم دابا غادي نجلسوا واحد فينا يوقف ويقدم لنا راسو باش نتعارفوا مزيان، واول واحد هو هود. تكلم هود وقال انا سميتي هود في عمري 8 سنين وهوايه ديالي السباحه وحلمي نشوف ماما حيت توحسها بزاف. نهيله قالت ليه مزيان هود ودابا نوبسك هدايه. هدايه نطقات وقالت انا سميتي هدايه عمري 6 سنين هوايتي الغناء وحلمي نكون مهندسه ونشوف ماما صافي. جات نوبة نهيله وقالت لهم انا سميتي نهيله عمري 25 سنه والهوايه ديالي التمثيل. ويتنطق هدايه وقالت لها عرفتي شحال من مربيه جابها بابا وكنعصبوها انا وهود وكتهلب بحالها ياك هود؟ قال لها هود بصح. قالت لهم نهيله هي انا وليت عزيز عليكم ياكو؟ قالت لها هدايه حيت ضيفه. نهيله قالت لهم اذا نتفقوا نديروا واحد الورقه وننظموا فيها وقتنا ب3. هود قال لها واخا متفقين. دازت ساعتين وهي معاهم، وصل الوقت ديال الغداء وباستهم ونزلات تمشي بحالها. تلقات ليها امينه وقالت لها ياك ما ضروك الولاد في الراس؟ قالت لها نهيله لا بالعكس تصاحبت معاهم. قالت لها امينه بصح هذه اول مره يديروها مع شي مربيه. مهم تفضلي للصالون يجي الحاج وعادل ونتغداو. قالت لها نهيله لا والله ما نقدر مره اخرى خليت امي بوحدها. مهم العشيه ورجع عندهم. تسلمت معاها وخرجت. رجعت للدار لقات امها كتقلي الحوت. قالت لها حليمه كي دازت الخدمه مزيانه؟ قلت لها نهيله امي الناس فين عايشين اش منك فراش اش منك ديكور كلشي كيحمق، والخدمه دازت مزيانه نتغدى ورجع تاني. رجعت نهيله لخدمتها وبقات مع هود وهدايه كتراجع معاهم وتوريهم حتى كيتحل الباب. ودخل عادل مشاو كيجريو لعندو عنقوه. قال لهم كي دايرين ياك ما كديروا البساله؟ هدايه قالت ليه لا ما كنديروا والو، كانت نهيله كتخدم معنا التمرين. قال لها عادل كي دايره اختي ياك ما كيعصبوك؟ نهيله تصدمات من هضرته حيت في الشركه كيهضر بطريقه ودابا طريقه اخرى. قالت ليه لا بالعكس ظريفين بزاف وراه تفاهمنا وتصاحبنا. تكلم هود وقال هادي زوينه احسن من دوك اللي كانوا كيجيو كيغوتوا علينا، اما نهيله كتلعب معانا وتضحكنا. جاوب عادل وقال ايوا الحمد لله ملي وافقتوا عليها، يلا سيروا كملوا التمرين وانت يا نهيله ملي تبغي تمشي سولي فيا. خرج وسد الباب.
ويقول الهود بابانا زوين ولكن جرى على ماما من الدار وممنوع علينا نجبدوها. هداية قالت توحشنا بزاف ماما وبدات كتبكي. قالت لهم نهيلة اجيو عندي. مشاو لعندها وعنقاتهم. قالت لهم شوفوا ما تبكيوش وزعما انت هود راجل والرجال ما كيبكيوش. هود مسح عينيه وقال ما كنبغيش نبكي ولكن كنتوحش ماما بزاف. قالت لي نهيلة صافي كنوعدكم نهضر مع باباكم يخليكم تشوفوها. خرجت نهيلة وبدات كدوي مع امينه. قالت لها خالتي امينه باغا ندوي معاك في واحد الموضوع. قالت لها امينه بنتي مرحبا شنو هو؟ قالت لها نهيلة السبب ديال العصبيه ديال الهود وهدايه هي النظره اللي خداو على السي عادل. قالت لها كيفاش بنتي ما فهمتش. قالت لها هما خداو عليه نظره ديال واحد صعيب وجرى على ماماهم وممنوع عليهم يهضروا عليها. هادي راه حاجه خايبه غادي تربي العنف فيهم. قالت لها امينه يا ربي على وليداتي مساكن هازين هادشي كامل في قلبهم. شويه دخل عادل مع هاد الهضره وقال شكون هادو اللي هازين في قلبهم؟ قالت ليه نهيلة هود وهدايه محتاجين لواحد الحاجه. قال لها عادل وشنو هاد الحاجه وانا موفر لهم كل شيء. قالت ليه نهيلة محتاجين يشوفوا ماماهم. عادل تعصب وعروقه خرجوا. وانتي اش دخلك سوقك ديري خدمتك اللي كتخلصي عليها والله يعاون. قالت لي نهيلة انا غير جلست صافي قاطع عادل وقال لها ما عندك ما تقولي ليا ودابا خرجي. خرجات. قالت لي امينه عادل البنت ما قالتش العيب والحمد لله مني عرفنا اساس المشكل منين جا. ما جاوبهاش وخرج مسعور. رجعت نهيلة للدار وداز الوقت بحال ديما. الغد ليه مشات خدمتها عادي ملي سالات خرجات حتى كتوقف سياره ديال عادل قدامها. هبط الدجاج وقال لها طلعي. قالت لي لا ما نقدرش يشوفني شي حد يوصلها لمي. قال لها زعما راكي واعيه راه تبريج. قلت لك طلعي. شافت اليمين واليسار وطلعت بالزربه وكسيره. وصلوا قدام واحد الكافي وهبطوا جلسوا. خدا هو قهوه وهي خدات عصير. قال لها عادل انا بغيت ندوي معاك في واحد الموضوع وبغيتك تفهميني. قالت لي واخا دوي. المهم صراحه شفت هود وهدايه مرتاحين ليك بزاف داكشي علاش قررت نتزوج بك باش تكوني ديما معاهم وغادي نزيد نتهلا فيك مزيان. نهيلة قالت ليه نهضر وما تقلقش وما تغوتش عليا. قال لها عادل عرفت شنو باغا تقولي ولكن داكشي مستحيل. قالت لي نهيلة علاش مستحيل؟ شنو بغاو تحرموا من ماماهم وباغي تعوض داك الفراغ ديالها بيا؟ كون متاكد انك واخا تجيب مليون ورا ما غاديش تعوضهم بلاصه ماماهم وكون غير ماتت غادي يبردوا من جهتها وهي عايشه علاش هضم كامل في حقهم؟ عادل بقى ساكت بدون حتى ردة فعل. قالت لي نهيلة انت باغي تنتقم منها وتحرمها من ولادها ولكن راك كتنتقم حتى من ولادك اللي ما عندهم حتى ذنب. قال لها عادل يقدر يكون عندك الحق ولكن حاليا ما مستعدش هذه الخطوه. المهم دابا نوضي نوصلك وانا مازال عند العرض ديالي فكري وجاوبي ولكن راه زواج شكلي ما مبني على والو. قالت لي نهيلة عارفه كدير هادشي على ود ولادك. المهم نفكر ونجاوبك. ناضو وصلها للحي ديالهم ومشات للدار عاودت لماماها. قالت لها حليمه والحمد لله اخيرا جاب لك الله سعدك حتى لبين يديك. قالت لها نهيلة وانا باغي تزوجني باش نبقى حدا ولادو ماشي على كحل عيني ودابا ما عرفتش ما ندير. قالت لها حليمه ويلي مازال كتفكري بحال هذا شدي فيه بيديك ورجليك. قالت لها نهيلة واقيلا ما فهمتيش هو راه ما بغانيش كزوجه بغاني كأم لوليداتو فهمي. قالت لها حليمه تكوني زوجه ولا ام مهم تزوجي بزواج العز راجل بفلوسه وقيمته والحمد لله ملي فكر فيك نتيا. قالت لها نهيلة فكر فيا حيت عارف مستحيل يبغيني بهذا الوجه اللي عندي. المهم خاصني غدا نجاوبو. قالت لها حليمه ايوا اللي فيها الخير يجيبها الله. الصباح فاقت وفطرات بحال ديما ومشات للخدمه. ملي كملات وباغا تخرج عيط عليها عادل ومشات لعندو. كان جالس في الجرده. قال لها شنو هو القرار اللي خديتي؟ قالت لي انا موافقه ولكن عندي شرط. قال لها شنو هو؟ قالت لي تجي امي تسكن معايا هذا هو الشرط ديالي والا وافقت حيت مازال ما شاورتهاش. قال لها عادل اوكي موافق وحتى نتيا هاكي هاد الشيك فيه 2 مليون وعندك 2500 درهم كل شهر كافياك؟ قالت لي وي كافياني شكرا بزاف. قال لي عادل اذا غدا غنضربوا العقد ودابا يمكن ليك تمشي. مشات وجات امينه جلست حداه. قالت لي
علاش ولدي كتظلم راسك هكا؟ حرمتي راسك تزوج الزواج مبني على الحب والمعقول والعشره. قال لها الوالده صافي عافاك، ياك درت لك خاطرك وتزوجت وصافي. قالت لي امو امينه انا ما بغيتكش تزوج بهاد الطريقه، وزيد ماشي بهاد البنت حيت ماشي شي زين، ما كتناسبكش. شنو يقولوا الناس ملي يشوفوا مراسك لا زين لا فورما وزيد ما كتبغيهاش؟ قال لي عادل انا ضربت على كل شيء شحال هادي، وانا عايش دابا على ولد ولادي وانتيا والوالد، اما انا مت شحال هذا ودابا نخليك عندي ما يدار. قالت لي امينه سير هرب تاني راسك قاصح. الغد ليه تلاقاو ومشاو ضربوا العقد، وجا معاها لدارهم تسلم مع ماماها وعجبها الراجل. ايه يا بنتي شكون اللي قال غتزوجي بهاد الزين تعمري بيه العينين ديال العديان؟ وعيات نهيله ما طلب فيها تمشي تعيش معاها وما بغاتش، وعدتها كل نهار تجي تشوفها وعطاتها داك الشيك تصرفو وتعيش منه، وجمعت حوايجها وتسالمو بالبكا. خرجت طلعت في الطوموبيل ومشات. واخا صعيب خرجت من دارهم لا عرس لا فرح لا صغاريت، ولكن هذا هو زواج المصلحه ماشي ديال الدوام، ضروري غيجي واحد النهار يسالي. وصلوا الفيلا هبطوا ودخل عادل وموراه نهيله وهز صاكها. وقفت قدامهم امينه ودارت فيها شوفه ما عرفتش المعنى ديالها. عادل قال لها الوالده وري نهيله بيتها وانا غادي للشركه. خرج وشافت نهيله في امينه شوفه اللي ما كتحملش ديال الاحتقار. قالت لها امينه طلعتي ما ساهلاش ولكن ما نتصدمش منك حيت باين العربون من كمارتك. قالت لها نهيله علاش كتهضري معايا هكا شنو درت لك؟ امينه عيطت على السعديه وقالت لها دوزي تكلفي بها، وطلعت وخبطات فيها ومشات. السعديه قالت لها تفضلي انا نوريك بيتك فين جا. مشات معاها دخلوا لواحد البيت عاديه، حطات حوايجها في البلاكار ومشات عند الولاد شافوها فرحوا وعنقوها، وبقات كتلعب معاهم حتى وصل وقت الغداء. وشدات في يديهم وهبطوا لتحت. كتلقى محمود جالس في راس الطبله وحده عادل وامينه. سلمت عليهم وجلسوا. قال لها محمود الصراحه زواجكم مفاجئ وعادل ديما كيتصرف من عقله، المهم مبروك عليكم. قال لي عادل ماشي الوقت ديال هذا الموضوع دابا. محمود جاوب وقال هذا هو المشكل، ديما كتفكر في راسك، وهاد البنت اللي زواجها الاول ما فكرتيش ليها مسكينه. عادل ناض ومشى وهي تقول امينه كتفكر الناس وولدك كتزيد عليه. ناضت حتى هي ويقول محمود كولي يا بنتي كولي، وحتى نتوما وليداتي كولوا باش تنوضوا للمدرسه. بداو كياكلوا ونهيله مصدومه من امينه تبدلات مليون الف درجه. تغداو ومشاو الولاد للمدرسه، وطلعت لبيتها هضرات مع امها وتكات نعسات. وصلت الربعه رجعوا الولاد من المدرسه كلاو وبدات كتخدم معاهم وتضحك وتلعب معاهم. وصلت 9 تعشاو ونسوا، ودخلت هي لبيتها تنعس ولكن ما جاهاش الناس، وهبطت لتحت وهو يبان ليها عادل.